السلام عليكم ورحمة الله، سعيدة بلقائكم مجددا. مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله هذا la vidéo يلقاكم في احسن الاحوال، واللي ما مابونيش مع القناة يتابونا. حاولوا ديروا لي like و partage وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر فضلا وليس امرا. وشكرا الناس الجدد اللي تزادوا في القناة ديالي، مرحبا بكم معايا خوتي، ومرحبا بكم على الدعم ديالكم والمشاهدات وال partage ديالكم و les likes ديالكم. شكرا شكرا لكم، بكم انتم باش حنا كاينين في هذا العالم ديال الاحمر. هنا كما كتشوفوا معايا البنات فرحانين مع الاب ديالهم، الله يخليهم ليه والله يخليه ليهم والله يخلي لهم الام ديالهم كذلك، والعائلة كلها يخليها مجموعة. كما تشوفوا راه وصلوا كيبكيو وفرحانين، يعني المشاعر مخلطه يا البنات وحق الله العظيم. انا بعدا تخلطت عليا المشاعر بحكم صراحة عزيزه عليا هاد العائلة وعزيزه عليا وصال بزاف. كما كتشوفوا وصال كتلقى التهاني من عند العائلة، يعني تيهنئوها العائلة بقدوم المولود الجديد. الله يكمل عليهم بالخير والله يسهل عليهم جميعا. هنا كما كتشوفوا البنات صراحة مخلطين عليهم المشاعر، كيبكيو وكيضحكوا فرحانين في نفس الوقيته. كما كتشوفوا هذيك الجدة مسكينه راه بايته في la clinique مع مرات ولدها، حتى ولدات تفكات، يعني حتى اليوم عاد باش طلعوا للدار ديالهم، الله يسهل عليهم. هنا كما كتشوفوا مريم صراحة هنا راه كتبكي فرحانة، مخلطين على المشاعر كاملين. انا كنقول لهاد العائلة الله يكمل عليهم بخير، الله يسهل عليهم، الله يتربى في عزهم. كما كتشوفوا يعني اليدين ديال الوالدين ديالهم، ديك وصال على مروه والاب على مريم، الله يخليهم لبعضياتهم. هنا مخلطين المشاعر. هنا البنيته مروه شنو كتقول الام ديالها؟ كتقول لها انا راه كنت خايفة عليك ماما بزاف نتيا، ومخايفه على تا خاي، وصراحة ملي تلقينا الخبر بانك ولدتي راه بقاو كيبكيو مساكن، قالك جاتهم واحد الحالة هستيريه بالبكا، ولكن من طبيعة الحال كانوا معاهم العائلة ديالهم اخرى مقابلينهم. هنا كما كتشوفوا يعني المشاعر كلها هي مخلطه. مريم كاينه تما فرمليه، كاين الاب تيشوفوا في الوليد سبحان الله. البنيته كتقول لي راه كيشبه ليا، الاب كيقول لها كيشبه ليا، الفرمليه راه كتنصحهم كتقول لهم لمن كيشبه. والمهم الدراري ملي يلاه كيتزاد يعني ما كيبانش بزاف حتى تيبدا يكبر شوية، والله يخليهم ليهم وليداتهم والله يحفظهم. صراحة هاد العائلة كتمثل الاسرة المغربية، انا صراحة كيعجبوني. كما كتشوفوا باقا مروه كتعنق الام ديالها وكتبكي. هنا كما كتشوفوا مريم حتى هي ما نقولش لكم حتى هي باقا كتشوف خوها وكتبكي، الله يكمل عليهم بالخير. وكنقول لكم من هاد la vidéo هذا ترقبوا فيديوهات وحده اخرى ان شاء الله غادي تبقى نحطها لكم في القناة ديالكم، وما تنساوش الدعم. وشكرا لكم، شكرا لكم على المشاهدات واللايكات، وشكرا بزاف، والسلام عليكم.